استاذ، شحال هذه كانوا كيقولوا لنا والدينا عار الجار على جارو، شنو كانوا كيقصدوا بها؟ عار الجار على جارو، العار اللغة بالدارجة العاميه، ولكن في اللغة العربية هو الجوار، بحيث ان الانسان اللي قال لك انا راني في عار فلان، يعني انا في جوار فلان، استجير بفلان. وإلا مشى حتى ذاك المستجير وقعت به، تعرض لشي اساءه ولحقت الخبار لذاك السيد اللي مستجار به، اللي قال له انا في عار فلان، راه يمكن لا توقع حرب، راه كتوقع الاساءة على ذاك السيد واخا ما في خباروش. قال لهم انا في عار فلان وتعرضوا له، راه بحال تحداو فلان، كانت كتوقع الحرب كاع نيشان، قتال نيشان كاينش. في هذا السياق غنقول لك واحد القصة كانوا كيعاودوها لنا قدامين، الناس القدام الله يرحم الجميع. واحد القبيلة سوسيه امازيغيه في جنوب المغرب ما كياكلوش الجمل دابا. وعلاش؟ القصة ديالو هي ان هذه راه وقعت شي 300 عام، شي قبيلة كان بغاو يذبحوا واحد عائلة، بغاو يذبحوا واحد الجمل، داك الجمل هرب دخل عند القبيلة المجاورة، جاو عندهم في الليل عطيونا الجمل ديالنا راه هرب لنا الجمل، اي هرب بغينا نذبحوه، قال لهم لا ما تذبحوش. الجمل جا عندنا، جا لعارنا، زعما استجار بينا، ما يمكن لكمش نخلصوكم فيه نزيدكم الثمن عليه، قال لهم لا نعطيكم فيه تيران اخرين تذبحوه، لا. منين طارت معزة صافي العكس. المهم هذاك الشيطان دخل فيها وصافي، عطيونا ما عطيونا، خذوا فيه الثمن، خذوا ال double ديال الثمن، خذوا التيران جوج تيران ثلاثة، لا ما بغاو شيء، دارت الحرب عليه، طاحوا فيها رقاب. على جمل، لانه طلب استجار بالقبيله، يعني اصلا ما يمكنلوش ترد. سبحان الله العظيم. ولحد الان ديك القبيلة ما تياكلوش شي الجمل، والناس الكبار ديالهم تيقول لك اودي حنا الجمل ما كناكلوش، علاش؟ حيت الجمل مزاوق فينا. هذه 300 سنة مازال دابا، مازال ما يقارب 300 سنة. هاد الواقعة هذه بحال صافي زاوق فيهم الجمل، ما كيقيسو حتى شي واحد، يا ربي هم يبيعوه يشريوه يهزوا عليه كذا، ولكن ما كان ياكلوش. مشى دابا داك الزمان على الرجال على الرجال. دابا الانسان دابا وحده كتكريسه ولا واحد تيتكريسه والناس كلها كتشوف، حتى واحد ما ودابا اول واحد كيأذيك هو جارك. ايوا هي المفاهيم تبدلت منين الدخول ديال فرنسا لهنايا، لان حتى لغاية لنا العهد القريب كانوا الناس مازال متشبتين ببعض القيم اللي بدات كتندثر تدريجيا. منين تدخلت الثقافة غربية تخلطت مع الثقافة المحلية، اختلط الحابل بالنابل، بداو كيندثروا بعض القيم.